انا مستعدة لمناظره تلفزيه وجها لوجه مع السيدة سهام بن سدرين. هذايا معناه اذا كان المشكل انه معناه كايننا احنا كيف توا ننقدوا والا قاعدين نقولوا المسار هذا غلط، ولا عملنا وقفه احتجاجية قدام الهيئه، والا اتجهنا للقضاء، والا اتجهنا اليوم بالتنقيح ومازلنا ماشيين القدام، اذا كان ما فماش استجابة وطنية باش نمشيو للمجتمع الدولي، هي تتفضل نعملوا مناظرة تلفزيه وتعطينا هي كيفاش قاعدة تخدم ونناقشوه القانون هذا، هاتوا المشروع هذا نناقشوه فصلا فصلا قدام ال 12 مليون تونسي كما يقولوا، فهمت؟ هاو الفصل هذا اللي احنا ناقشناه، احنا ما مسينا حتى حاجة اللي باش تطمس الحقيقه، شيء ما مسينا حتى حاجة تمس من حقوق الناس اللي ضحايا فعليه مش ضحايا زاده وهميه، ما مسينا حتى حاجة من مسار العدالة في مفهومها النبيل، احنا مسينا الفصول اللي فيها الانتقام واللي فيها التشفي واللي فيها الحقد، وخاصة اللي فيها ارتهان الكفاءات الوطنية، يقعدوا مرهونين على ذمه الهيئة ما يتحركوش، وارتهان راس المال الوطني.